يكسبها الكابتن وائل أمين لصالح نادي الزمالك 5-8. جميلة من حسام يوسف عند النادي الأهلي، دخل أحمد علي على السريع ورفع في المنطقة الخلفية عبد العال اللي ضرب في إيد خاص صد على خارج الملعب و9-5. أحمد علي على الإرسال، استقبال صوابع من الترابيزة، بدأت تقلبه، دفاع جميل من أحمد علي، وإعداد مرة ثانية جميلة من حسام يوسف لعبد العال في منطقة 6، لكن الكرة في الشبكة